وعدتكم غنديرو واحد التمرين في لا لونغور دوند اسوسي ا دي كوبسكي في لويس لي غولاسيون دو لويس دو بروغلي. À l'aide de la relation de Louis de Broglie, calculez la longueur d'onde associée au Kopsky suivant. Un carré de poussière de diamètre 1 micromètre de masse M égale à 10 à la puissance moins 15 kg et de vitesse V égale à 1 mm par seconde. Interprétez le résultat obtenu. هذا هو السؤال الأول. نبداو بالسؤال الأول وعاد مورا نكمل. أول حاجة عطانا دو كومبوزونت مهمين لا ماس et la vitesse. Donc عطانا M وعطانا V. دونك عندنا واحد العلاقة تقول أن B تساوي لنا M فوا V. هذه مهمة. دونك غنمشي عندنا B تساوي H sur lambda. دونك إلا بغينا لامدا حيت هو شنو قال لنا كالكولي لي لونغور دوند. دونك غادي نكالكولي لونغور دوند فيهم كاملين. دونك لامدا غتساوي لنا هي اش سور بي. غنعاودو بي هي اش سور ام فوا في. غادي نحسبو لامدا غادي نلقاوها هي 6,6 fois 10 à la puissance moins 16 متر. غتحسبو غتلقاو هي غتحسبو لا ماس تبقى هي كيلوغرام مي لا فيتيس غادي تغيروها حتى عندنا مليمتر خصكم تكون متر باغ سكوند باش يخرجنا المتر. دونك شنو غادي نستنتجو من هاد لا لونغور طون؟ شنو بان لكم موان 16. دونك راه صغيره بزاف. دونك شنو نقولو لا لونغور طون كومبليتمون نيغليجابل. نكتبوها لا لونغور d'onde est complètement négligeable. متفقين؟ دونك غندوزو petit p. Un neutron thermique de masse Mn égale à 1,67 fois 10 à la puissance moins 27 kg ayant une vitesse de l'ordre de l'énergie moyenne d'agitation thermique à la température absolue T égale à 300 Kelvin. La constante de Boltzmann K égale à 1,38 fois 10 à la puissance moins 23 joules par degré. Comparer le résultat obtenu en longueur d'onde des rayons X. أنا عاوتاني عطانا 3 كومبوزونت مهمين هما MN et T et K. متفقين؟ دونك كيفاش غادي نخدمو هاد بوتي بي؟ أول حاجة خصكم تعرفو أنه واحد أنشكرون تساوي هو 10 على بيسونس موان 10 متر. هادي خصكم تبقاو عارفينها. دونك إلا بغيت نحول أنا هاد لامدا هادي شحال غتولي هي 6,6 10 على بيسونس موان 6 أنشكرون. 7 المرات التمارين تيقولك حسب ليا لا لونغور دوند ولكن بالوحدة ماشي بالمتر باغ أنشكرون. دونك هادي هي الوحدة ديالها وها الغولاسيون ديالها باش تخدم. مالينا ندوزو نخدمو هاد التمرين. أول حاجة خصكم تعرفو أن أو تساوي لنا ان دومي ام في كار. ان دومي ام في كار هادي ديال البوتونسيال نجي تساوي لنا هنا غنزيد ان
ديال اش ديال نوترون ديالنا كيتساوي لنا بي كاري سور دو زام ان. غتقول لي كيفاش لقينا هاد الغلاص؟ ساهل، هنا عندنا الفي كاري، دونك غنحيدو هاد ان هادي باش مدوخناش. دونك عندنا ان دومي ام في كاري غتساوي ماشي الفيديو. دونك كنا عندنا ان دومي ان في كاري. دونك اش غندير؟ غنضرب ان من الفوق ونقسم على ان، غتولي هي ان سور دو، حيدو هنا ان غتبقى لنا هنا ان كاري في كاري ونقسمو على ان. إلا مشيت ان على ان غتبقى لنا ان. دونك هي هادي مدرنا والو. دونك عندنا بي كاري. شنو هي بي كاري؟ هي ان كاري في كاري. دونك هادي شنو غتولي؟ هي بي كاري سور دو زام. هي هادي اي تتساوي لنا، ماشي تتساوي، تقريبا تساوي لنا 3 سور 2 كا تي. 3 سور 2 كا تي. هاد كا هي كا ديال بولزمان، كونستانت بولزمان، اي تي لا طومبيراتور. دونك انا عندي الغرض غير في هذا، هذا هو الغرض اللي عندي فيه. دونك شنو غندير؟ غنجبد انا بي، غتولي عندي بي، غتولي بي كاري تتساوي لنا 2 ام ان. هذا غنضربوه 2 ام ان فوا 3 سور 2 كا تي. غنمشي نحاول نبسط باش الكلشي يفهم. دونك غتمشي 2 مع 2 شحال غتبقى لينا؟ غتبقى لنا هي 3 ام ان لا ماس ديال النوترون كا و تي. هادي بي كاري. دونك انا بغيت بي تساوي غاسين ديال 3 ام ان كا تي. مزيان، غنجي نحط بي شحال تساوي؟ بي كما عرفنا دائما هي اش سور لامدا، تجي تساوي لنا 3 ام ان كا تي. دونك الا بغينا لامدا نديو هادي هنا وغتاخدها هنا. دونك غتولي اش سور راسين ديال 3 ام ان ديال نوترون كا فوا تي. دونك غتلقاوها في الاخير، النتيجة الاخيرة ديالها غتلقاوها هي 1,4 1,4 وي تجيبها مزيان 1,4 فوا 10 على بويسونس موان 10 متر هي لامدا. متفقين؟ غتحسبو غتلقاو هي هادي. الوحدات على حساب في التمرين هذاك الشيء عطاونا مزيان. عطاونا تي بالكلفن، دوك غتبقى هي بالكلفن. لا ماس عطاونا بالكيلوغرام، غتبقى بالكيلوغرام. وعطاونا بالجول باغ دوكي، غيبقى داك الجول باغ دوكي. دونك هي مزيان. دونك اسيدي الا بغينا خرجت لينا 1.4 فوا 10 على بويسونس موان 10 متر. ولا بغينا ان شكروم غتكون هي 1.4 ان شكروم. مزيان. دونك شنو قالنا في التمرين؟ قالك كومباري لو ريزولتا. هو انه خصنا نعرفو انه في لي اكس تكون محصور عندهم لا لونغور دوند لامدا فوا في المجال ديالهم هو 10 موان 8 متر اي 10 على بويسونس موان 12 متر. هذا المجال المحصور لنويو اكس في لامدا. واش نستنتجو انه هاد لامدا اللي لقيناه في الاخر انه 1.4 فوا 10 بس موان 10 متر تينتمي هاد المجال ديال نويو اكس. هادشي اللي غتقول صافي. غندوزو دابا لسي.
سي شنو قالنا؟ قالنا ان فيسون ديليكترون دون لينيرجي ايكالا او تساوي 1.6 فوا 10 على بويسونس موان 19 جول. وعطانا واحد الشرط نو غولاتيفيست. نو غولاتيفيست مهمة بزاف. غادي نقول لكم علاش. اول حاجه غنحسبوها بطريقه عاديه، عاد غندوز الطريقه اللي فيها علاش قالوا لنا نو غولاتيفيست. عطاونا او تساوي 1.6 فوا 10 على بويسونس موان 19 جول. مزيان. خصنا نعرفو انه لا ماس ديال الالكترون كما قلت لكم الالكترون عنده لا ماس مي لو فوتون ما عندوش لا ماس. غير تبعوا معايا مزيان ان شاء الله غادي يكون الخير. هادشي راه كيما تنخدمو راه باين. كون تيجيو حكايه صعيبه ولا هادي يقدر كاين بعض يقولك ان البدايه ديال السيري الاولى راه ضروري غتكون ساهله، مي خص غير واحد يتبع مزيان وراجع دروسهم والكمال غيكون على الله. ما علينا. لا ماس ديال الالكترون تساوي لينا هي 0.9 10 على بويسونس موان 30 كيلوغرام. هادي غادي نحسبو بيها مزيان. شو كنا قلنا سابقا ان او تساوي لنا هي 1 دومي ام في كار. هنا غنديرو لا ماس ديال الالكترون اللي تساوي لنا بي تساوي 2 ام ديال الالكترون. هادي راه بينا كيفاش لقينا هادي. دونك اسيدي انا غنخدم غير هادي مع هادي. علاش؟ حيت هما عطاوني او ياك وعندي ام او وهاد بي ديما هي الباب اللي تخرجنا باش نجبدو لامدا. يعني باش مندوخوش نحطوها هي هكا او تساوي بي كاري سور 2 ام او. متفقين؟ الكاميرا. دونك الا بغينا بي كاري شغتساوي لنا؟ غتساوي هي 2 ام او فوا او. متفقين؟ دونك الا بغينا بي غتساوي لنا هي غاسين ديال 2 ام او فوا او. مزيان. دونك بي شنو هي اش سور لامدا تساوي غاسين ديال 2 ام او فوا او. دونك الا بغينا لامدا شنو هي لامدا غنطلع هنا هذا غيبدا هنا. دونك غتولي هي اش سور راسين ديال 2 ام او فوا او. دونك ملي غنحسبو غتلقاو هي 12.3 غنمشيو هنا او غتبقى هي 1.6 هو 10 بلس موان 19 جول. ام او راه عطاوها راه تتعطى بعض المرات لما تتعطى راه خص تكونو عارفينها هي دائما تتعطى هي بالكيلوغرام. و اش راه هي ديك 6,26 fois 10 à la puissance moins 34. عندكم راح تشوفون المتر كاري ولا المتر كيلوغرام بار سكوند. داكشي مزيان. علاش قلت لكم قبيله ديك نو غولاتيفيست مهمه؟ كاين اللي غادي يجي ما غيديرش هو كاع الميثود هادي، غيجي يدير واحد الميثود اخرى هي اللي ما غتخرجوش. كنا قلنا سابقا ان او تساوي لنا هي بي فوا سي ياك. دونك شنو غيجي واحد اخر غيجي نقول ان بي تساوي لنا هي او سور سي ويعوض انا اس لامدا ويجبد لامدا ويكالكل. ولكن ما تخرج النتيجه غتخرج متغيره بزاف على هادي ما تخرجش لا ميم نهائيا. دونك شنو غنقولو؟ علاش قلنا نوغاتيف سي غادي نسبيا. دونك دائما خصك تحسب ومتكونش هاد السرعه لا ليمير حيت هادي تتسمى نسبيه. وثانيا هاد الغولاسيون تنتمي لما هو غولاتيفيست. دونك ملي يقولك نون غولاتيفيست ما غاديش تخدم بهاد الغولاسيون.
هادي تذكروها مزيان صافي. دابا غندوزو دو قالك واحد جيجا الكتروفولت غولاتيفيست. فهاد واحد جيجا الكتروفولت غولاتيفيست خصنا نجبدو لامدا غادي نحاول هنا عطاونا غولاتيفيست، دونك غادي نخدمو بهاد بكل بساطة. نخدمو بهاد، دونك شنو عندنا بي تساوي لنا او سور سي ياك، و بي هي اش سور لامدا، دونك شحال تساوي او سور سي. دونك الا بغيت لامدا غتساوي ليا اللي غنضرب هنا يعني اش فوا سي سور او. متفقين معايا؟ واخر غتخرج لكم 1.2 فوا 10 على بويسونس موان 15 متر. هادشي اللي كاين في هاد الحلقة. كما شفتو تنخدمو غير لي لونغور دوند فيهم كاملين، لانه هو برانسيب ديال هاد التمرين هو نخدمو لي لونغور دوند ونتمرنو كيفاش نخدمو بلي غولاسيون دو لويس دو بروغلي. متنساوناش بابوني باش تشاركوا معنا في القناة باش اي فيديو جديد حنا يوصلكم، وفعلوا الجرس. بون شانس، تشاو.